اقول لك الوضع ما عاجبني بالشركة، كلش ما عاجبني. احس بارباحنا جاي تقل. صدق ايش قد ارباحنا بهذا الشهر؟ شلون؟ 10 مليارات بس؟ شنو المهزلة هاي؟ Okay، بعدين نجي ونتحاسب. سيدي، ابو كرار جاي يرمش عليه. يا ابو كرار هذه؟ حيدر العبادي سيدي. دعوفه فارغ لونه هسي. اوقف اوقف يمك. سيدي، اجي وياك؟ لا لا، نزلني وروح.